بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه وكويسين. طبعا النهارده انا غبت عليكم بقالي فتره، انا عارفه والله، بس كان عندنا شويه ظروف. طبعا جيت لكم النهارده، طبعا الجو حر والعيال طبعا مش يعني نفسهم مش رايحه للاكل، فزيهم من الاكل. في الصيف ده العيال عايزين حاجات طريه كده، حاجات فاكهه، خضروات، حاجات فاكهه كده، حاجات حلوه يعني خفيفه بدل الاكل. فانا قررت اعمل لهم ايه؟ طبعا المشمش انتوا طبعا عارفين لسه نازل السوق، حادق لسه شويه، لسه اخضر، لسه ما طابش. والمشمش طبعا في منه قمر الدين. فانا وانا جايه في الطريق، انا كنت طبعا في مشوار، فنجار اتصلت بيا قالت لي يا ماما عايزين تعملي لنا النهارده حاجه حلويات. جبت طبعا ايه؟ قمر الدين اللي هو بالمشمش، جبته معايا وانا جايه اللفه اهي ما شاء الله. طبعا اهي طبعا لازم هنعمل لهم ايه؟ المشمشيه اهي اللفه اهي من عند اي عطار او من عند اي دكان، ماشي. يعني ان شاء الله باذن الله ما نشتري المشمش الطازه واعمله معاكم برضه بنفس الطريقه. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنقطع المشمش، تقطعيه قطع بسيطه هي الصغيره، مش القطع الكبيره عشان يدوب معاكي بسرعه. لو انت هتبيتيه عادي ممكن تبيتيه تقطعيها 4/4 وتبيتيه، ممكن تقطعي القطع دي صغيره كده وتحطيه وساعه وتسويه اهي، او ساعتين حسب ما يدوب معاكي، ماشي. اهو حتت صغيره كده. طبعا الميه قيمه 2 لتر ميه عشان احنا هنحط لبن وهنحط نشا. في ناس بتعمله باللبن صافي، في ناس بتعمله بالميه صافي، في ناس بتخلط الاثنين. انا طبعا انت ومقدوريتك، انت ومقدوريتك في بيتك، ما بغصبش عليك تعملي حاجه بيتك وانت عارفه مقدوريه نفسك، العبي في بيتك. ممكن تعملي بالميه كله ومعلقتين نشا وخلاص على كده. ممكن تحطي لبن، انا جايبه 2 لتر ميه، ماشي. وهنسيبه لحد ما يبوش. هقطعه كده النسب دي حتت صغننه كده اهو يا حبايب قلبي، ماشي. تقطعيه حاجات حتت رفيعه كده لان انا هعمله كمان ساعتين على ما يدوب القمر الدين اهو. المشمشيه قصدي المشمشيه يا حبايب قلبي اهي المشمش اهو. خليكم معايا لما اقطع الكميه وارجع لكم تاني كده يا حبايب قلبي. انا قطعت المشمشيه وقطعت القمر الدين اهوت، ماشي. هتعملي ايه تاني؟ نص كيس سكر اهو، ما تكتريش، وانت حريتك برضه. لو عايزاه معسل قوي حطي، يعني انا ما بكترش الحاجه عشان ما فيش كل لما يبقى السكر كتير كل ما هيمزز الطفل مش هيعرف ياكل. اهو نص كيس سكر اللي انا حطيته، نص كيس سكر مش كيس سكر، ماشي. خليكي بقى تقلبي كده او تسيبيه لمده ساعتين على ما السكر مع المشمشيه اللي انت قطعتيها تدوب براحتها، يدوب خالص وتبقي تحسي ان هو ما فيش قمر الدين فيه، تحسي ان هو خلاص فك كله بقى زي الميه. طبعا خليكم معايا على ما ايه ندوب كل ده وارجع لكم تاني واشوف هنعمل ايه كده يا حبايب قلبي. احنا قلنا المشمشيه قمر الدين على ما يفك شويه براحته. هنعمل ايه تاني؟ هنعمل لهم اكله سريعه كده خفيفه، يعني ايه؟ ني في ني. طبعا الكوسه اليومين دول طالعه ومغرقه الدنيا ما شاء الله. طبعا الاطفال معظمها ما بياكلهاش الكوسه دي، الاطفال ما بتحبش تاكلها. انا جبت ايه؟ قيمه 3 كوسات قطعتهم مكعبات زي ما انتم شايفين كده، ماشي. عندي كنت طبعا معايا، انا كنت طبعا مربيه معاكم فراخ بتاع رمضان لو تفتكروا. طبعا كانت بقى عندي 3 فراخ ما شاء الله، يعني زادوا عن حدهم في الوزن، فقطعتهم وخدت البانيه واللي وراك خزنتهم في الفريزر. طبعا اتبقى الحاجات ديت الاجنحه والهياكل ديت والزور. طبعا باقي الحاجه انا في حاجات انا رميتها طبعا، فقلت طبعا ايه الحاجات ديت هنعمل هما دوم بتوع 3 فراخ. قلنا نعمل ايه؟ هنعملهم ني في ني كده واكله سريعه وفي نفس الوقت تبقى خفيفه على المعده. طبعا ايه معايا؟ الكوسه، معايا العصير الطماطم، معايا فصين توم مقطعوهم حاجات بسيطه صغننه خالص ما تدقوهمش. ليه؟ انا عايزه كل حاجه تبقى مكعبات، بدل ان كل حاجه لما تستوي طفلك ما يحسش بيها وياكل الكوسه عادي كانها بطاطس. ومعايا البصل عاملاه برده ضرباه كباء مخرطاه يا حبايب قلبي في الكبه، ماشي. التوابل بتاعتي ملح، معلقتين ملح انت وملحك في بيتك، عندك كمون، عندك كزبره، عندك حاجات بسيطه فلفل، ماشي. هنعمل بكل ايه ده يا نجار؟ ده بقى هتعملي بايه؟ هنحط الحله في البوتاجاز اهيت، معلقه زيت، معلقه حاجه بسيطه يعني ما تكتريش، لان كده كده الفراخ الدهن بتاعها بتصدر دهنها، ماشي. ادي معلقه ايه؟ زيت،
هنعمل ايه تاني؟ ننزل بالبصل اهوت اهو يا حبايب قلبي. طبعا معلقه الزيت اهي اهيت. هننزل بالبصل اهو يا حبايب قلبي ماشي. ومعاكي برضو الثوم والقرن الفلفل اهوت او القرن الشطه، انت واللي موجود في بيتك اللي في بيتك. عندك جزر ممكن تقطعي مع الكوسايه، بطاطسايه، بس انا ما بحبش اكتر عشان عندي الاطفال ما بتحبش الحاجات دي، يعني انا بدخل لهم حاجه في الايه في الاكل ماشي اهوت. هتعملي ايه تاني يا نجار؟ طبعا يا حبايب قلبي هننزل بالجنيحه والحاجات دي اهي ماشي. هاخد لها تشويحه مع البصلايه مع الفص الثوم ماشي اهي. نقعد نمزمز كده يا جماعه ونمصمص كده، يعني خساره كل يوم لحمه زهقنا. انا بحب امصمص كده يا حبايب قلبي. اتشوحت اهيت. هتنزلي بالكوسه عليها كده اهوت ماشي اهيت. تنيكي تقلبي اهي. ليه الكوسه ما تحطيش ميه؟ الكوسه نفسها بتجيب ميه ماشي اهيت ماشي يا حبايب قلبي. هتعملي ايه تاني؟ هنحط عليهم ماشي الطماطم ماشي يا حبايب قلبي اهي. الطماطم ماشي. الطماطم طبعا سيبي شويه زي دول طبعا ايه، انت ما حطيتيش توابل ماشي. هتنزلي بالتوابل بتاعتك كلها في قلب شويه الصلصه دول كده اهو اهمت، وتقلبيهم كويس اهو. انا قلت ما تحطيش ميه، احنا مش عايزين ميه الصراحه، مش عايزين ميه. هي الكوسه هتجيب الميه وايه، والهياكل هتدي الايه ميتها واهي كده اهي ماشي. وتقلبي كويس كده اهيت ماشي اهي. مش هتاخد في ايدك اكتر من نص ساعه او ساعه الا ربع، لان هي الهياكل دي فراخ بيضه بتستوي بسرعه ماشي. وتغطي الحله وتوطي عليها يستوي براحتك كده يا حبايب قلبي. انا عليت على الطبيخ طبعا يستوي براحته في الهياكل، وعماله سامعه صوت تخبيط. قلت الله غريبه. دخلت عند الفراخ لقيتهم رامين المسقه والطيور مرميه كل حاجه ومبهدلين الدنيا. طبعا تحتهم مش نظيف. قلت بالمره ايه على ما الاكل ما يستوي براحته ننضف الايه تحت الفرختين ونخليهم حلوين كده ماشي. شوفوا عاملين ازاي الاكل عامل ازاي. طبعا هنشيل كل ده وننضف كل ده يا حبايب قلبي وافرش لهم ونضف تحتهم. شوفوا النشاره عامله ازاي بتاعه كلها ميه. هي طبعا يا حبايب قلبي فراخك نضفي لهم دايما الصبح واخر النهار. تاخدي فرخ نضيف ولحمته نضيفه وتاخدي ايه يكبر معاكي بسرعه، يبقى يوم وبيومين احسن ما تسيبيه وياخد وقت وفتره في لما يكبر عندك ماشي. خليكي معايا بقى على ما انضف تحت كده يا حبايب قلبي. طبعا نضفت لهم اهوت وشفت الوسخه من تحتهم، جبت لهم ميه نظيفه وجبت لهم طبعا اللي عليها وحطيت لهم اكل اهوت ما شاء الله. كل ما تنضفي الفرخ وكل ما تخليه نظيف تحته باستمرار هتاخدي فرخ نظيف. وفي نفس الوقت على فكره يا حبايب قلبي دول لسه ما كملوش 15 يوم، يعني الوضع اللي انتوا شايفينه ده لسه ما كملش 15 يوم. انا جايباه معاكم يوم 19/5 لو تفتكروا لسه ما كملش 15 يوم. فطبعا يا حبايب قلبي هتفردي تحت فرخك حاجه نظيفه وباستمرار الصبح واخر النهار تنفضيه وتخليه نظيف. هتاخدي الفرخ في يومين، اليوم هيبقى بيومين عندك. طبعا ده كانت انا صورته معاكم في الاول. حطوا لايك يا حبايب قلبي اللي عليه جوه مصر وبره مصر. طبعا يا حبايب قلبي هكبر بيكم، ما تنسوناش في الشير ولايك وتفعيل الجرس. خليكم معايا مع الفرخ الجميل ده، هخليني معاكم لحظه بلحظه وقت بوقت عشان تعرفوا هيكبر ازاي وبياخد وقت قد ايه. وتصدقوني والله يا حبايب قلبي لو هتجيبي فرختين بفرختين تربيهم في الصاله، على فكره انا مربيه عندي في الصاله في كرتونه في زقر كده. طبعا يا حبايب قلبي لازم اللمبه تكون عاليه عندهم، يعني بالليل خلي اللمبه قريبه منهم. شوفوا المسافه بعيده ازاي عنهم. ليه؟ الجو حر الجو شرد. انا طبعا ومشغله المروحه في نفس الوقت بعيد عنهم في قلب المكان في نفس المكان في الصاله، والشباك مفتوح. بالنهار بخلي المروحه شغاله والشباك مفتوح واللمبه زي ما انتم شايفين عشان يعرفوا ياكلوا. وبالليل بقوم مغطياهم بالفرشه اللي انتم شايفينها فوق ديت، بنزلها كده بالليل. يعني انا بوريك انا بعمل ايه بالليل، بغطيهم كده. ليه؟ على هدف ان في نفس الوقت تبقى دافع حاجه بسيطه
والهواء ما يخشلهمش بكميه كبيره، والفرخ منه تهويه ومنه تدفيه، والفرخ يكبر معاكي. طبعا يا حبايبي لو انتوا جنبي يعني بصوا مش عارفه اعمل معاكم ايه، هوريكم برب الحاجه ازاي، واديكم برضو من الفراخ. وما تنسوناش يا حبايب قلبي في الشير واللايك وتفعيل الجرس. وايه رايكم في الكتكوت؟ هو لسه والله ما تم 15 يوم، بس لما تاكلي وتشربي وتنضفي باستمرار زي ما قلت لك هتكسبي فرخك وهتكسبي وقتك. طبعا ايه نروح نشوف بقى يا حبايب قلبي الاكل اللي احنا معلقينه على البوتاجاز. ما تنسوناش خليكم معانا يا حبايب قلبي. احنا خلصنا الفراخ طبعا احنا مش هنقف طبعا، نخش نشوف ايه الحاجه اللي احنا حاطينها. ما شاء الله الله اكبر. هو انا قلت لك ما تزوديش ايه ميه، الكوسه بتجيب ميه في نفس الوقت الطماطم بتاعتك ميه، فايه اهو هنديها تقليبه حاجه بسيطه اهيت اهي، في نفس الوقت هتشرب من الخضار اللي انت حاطاه اهو ماشي. طبعا الاكله دي عايزه بقى ايه شويه رز كده جنبها، نعمل شويه رز كمان كده. ما تكتريش الحر ده، ابنك العين من دول عايز الاكل صابح بصابح. ما تكتريش رزك وما تكتريش اكلك، يا دوبك الحاجه تتاكل في الطاقه بس. طبعا خليكم معايا على ما اجيب شويه رز معانا ونعمل الرز، نشوف الرز هنعمله ازاي كده يا حبايب قلبي. ايه نسوي شويه الرز ماشي اهو. انا عملت طبعا الرز معاكم البسمتي كذا مره وبكذا طريقه ماشي. طبعا الطبيخ هنشوفه اهو عشان نشوف استوى ولا لا. بس نحط الرز الاول عشان تنجزي وقتك. طبعا قلبيه كويس. حتى انا حطيت طبعا معلقه سمنه بلدي وحطيت طبعا معلقه زيت عشان يبقى مفرفر اهو. سيبيه لحد ما يستوى خالص من ميته ماشي اهوت. نغير هنا نشوف ايه معاكم في الطبيخ اهو. بسم الله. طبعا يا حبايب قلبي هو لسه اهو لسه الكوسه ايه ما تستوي كمان اهي، دابت خالص اهي خلاص. هي كده استوت اهي ان شاء الله استوت ماشي. حتى الحاجات استوت اهي، الجناحه استوت اهي ما شاء الله. طفي عليه بقى ماشي، طفي عليه. والف هنا اللي شاف الف هنا اللي كل. متنسوناش في الشير ولايك وتفعيل الجرس ماشي. احنا قلنا اكله سريعه متاخدش وقت معاكي عشان عيلك طبعا هيتغدى. وقلنا طبعا على قمر الدين هيدوب كده شويه عشان نعمل لهم طبق حلويات اهو. طبعا يا حبايب قلبي انا هعمله رز عادي مش زي الرز البسمتي، انا هعمله بطريقه تانية خالص ماشي. يا دوبك احنا هنحط عليه بس التوابل بتاعته، مش هنحط ورق لوري ولا هنحط حبهان ولا هنحط قرفه، لا طبعا مش هنحط الحاجات دي كلها. هو بس التوابل بتاعته خلاص. خليكم معايا عشان تعرفوا ازاي كده يا حبايب قلبي. الرز بتاعنا اتشوح معايا ماشي. دي طريقه تانية برضو للرز البسمتي. انا حاطه ورقتين ورق لوري بس، نص معلقه ملح والتوابل بتاع الكبسه نزلي عليها كده ماشي اهيت. انا عملت معاكم بالجزر، عملت معاكم ساده قبل كده، عملت معاكم برضو بالشوربه، عملت بانواع كتير وله كذا طريقه يا حبايب قلبي. في طريقه له بالبصل، في ناس بتعمله بالبصل اهوت ماشي. هو الشوى خالص معانا اهوت ماشي. طبعا انا ما عنديش شوربه، انا ما عملتش الشوربه، انا عامله لكم طبيخ. طبعا ده كله ايه سريح في سريح كده. هننزل بشويه الميه اهو. ده شويه ميه هي حبايب قلبي ماشي اهيت اهو. بس بيغلي ويستوي براحته اهو. طبعا يا حبايب قلب الرز البسمتي بيحب الميه كتير، هو مش زي الرز العادي ومش زي الرز البلدي. الحبايه بتاعته النص كيلو بياخد كيلو ميه ماشي اهو. يا حبايب قلبي الرز استوى اهوت ما شاء الله اهوت ماشي ومفرفر في نفس الوقت اهو اهوت. طبعا بقى هنوطي عليه
يشرب براحته خالص. بصي على ما اعمل بمعنى اصح المهلبيه. نعمل قمر الدين. قمر الدين زي ما انا طبعا كده بقالنا ساعتين اهو. فهننزل بقى ايه عشان انا سايبتها عند الحاجه. هنعمله تحت ان شاء الله واوريكم برده هنعمله ازاي. وبعد كده نتغدى. بصوا هنخليهم يتغدوا الاول وبعد كده نعمل ايه قمر الدين كمان يحلوا بعدها. خليكم معاكم. طبعا هنعمل ايه المشمشيه. انا قلت لكم سيبوها يجي ساعتين نقعوها في الميه مع السكر هتجيب لوحدها. اهيت ما شاء الله داب ماشي. علقتها على الميه على النار ودلوقتي هي غلت. تنزلي بايه؟ تنزلي باللبن اهو يا حبايب قلبي ماشي اهو. بسم الله. كده يا حبايب قلبي اهي ماشي. تنزلي بالنشا بتاعك. طبعا انا حاطه النشا اهو 5 معالق نشا او 6 معالق نشا يا حبايب قلبي. وما تنزليش مره واحده اهو. شويه بشويه شويه بشويه اهي شويه بشويه. ما تنسوش يا حبايب قلبي الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد ماشي. ودعمونا يا حبايب قلبي اهو. بسم الله ما شاء الله اهي تنيكي قلبي فيها عشان ما تمسكش في القعريه. بدات تمسك اهي معايا وتربط اهي يا حبايب قلبي. تنيكي قلبي عشان تطلع معاكي حلوه وزي ايه بتاع المحلات اهي. لو عندك فروت برتقان عندك اي نوع فروت حطيه بيحليها برده بيديلها مزه حلوه ماشي. عندك المشمش ما عندكيش قمر الدين عندك المشمش طلع. انا هجيب معاكم المشمش ان شاء الله واعملها لكم برده بطريقه المشمش الصابح الطازه اهي يا حبايب قلبي. جمدت معانا اهي تنيكي قلبي. ممكن يا حبايب قلبي تحط لها فاكهه برده. لو عندك موز خوخه قشريها وقطعيها وحطيها. اي نوع فاكهه. الاطفال بيحبوا الفاكهه في الحر ده ماشي اهي يا حبيبه قلبي ايوه تربط معانا اهي. ما تنسوناش في الشير ولايك وتفعيل الجرس جوه مصر وبره مصر. طبعا هنكبر بيكم وبحسكم. دعموني. اي حد شايف اي حاجه تباني في التعليقات. طبعا اللي عايز يعرف تخزين البانيه ازاي او ازاي انا خزنت البانيه. طبعا انا ما حطيتش الفراخ معاكم ولا شفتوني. اللي عايز يعرف الطريقه يكتب لي في التعليقات وانا ان شاء الله باذن الله هخزنها معاكم واوريكم تتقطع ازاي البانيه وازاي تخزنيها ماشي اهو كده يا حبايب قلبي. طبعا عملت المشمشيه معاكم سايباها تبرد براحتها وهحطها في التلاجة كمان تسقع عشان ترطب على معدتهم بعد الغد. دي غدانا النهارده. بتاع الرز اهو ما شاء الله مفرفر. قلت لكم عاملاه بطريقه مختلفه خالص. لا حطيت ليمون مجفف ولا حطيت حبهان ولا الكلام ده خالص. هما شويه السمنه وميه كمان عاديه مفيش شوربه ماشي. والكبسه بتاعته شويه التوابل بتاعته. عندك بتاع الفراخ اللي انا ذبحتهم اللي جنحه اهي. طبعا اهو مصفوفين لحم كلها اهي ومستويه. وادي الكوسه اللي عيلك ما بيحبهاش هيحبها لانها شاربه من قلب الفراخ. وبالف هنا وبالف شفا. اتفضلوا معانا يا جماعه وما تروحوش بعيد عشان اوريكم المشمشيه بعد ما تبرد هيبقى شكلها عامل ازاي. كده يا حبايب قلبي وبرد معانا اهوت. هنحط ايه بقى نزينه من فوق بجوز الطيب جوز الهند اهوت ما شاء الله. بألف انا اللي شاف بألف انا اللي كل. عيلك هيحبها وطريه. وفي الصيف اصلا يا حبايب قلبي الاطفال بالذات ما بيحبوش الا الحاجات المحليه. ايه يا حبيبي ايه يا ماما دي يا حبايب قلبي طريقه عمايل الحاجه. هي اللي كانت بتقول لي اعملي كذا واعملي كذا. طبعا الحلويات ديت انا ماليش طولي عليها طبعا كتير. فطبعا الحاجه هي اللي بتعرفني طريقتها. وما تنسوناش يا حبايب قلبي في الشير واللايك وتفعيل الجرس. طبعا دي طريقه عمايل مشمشيه جميله ما شاء الله اهي كده يا حبايب قلبي. حطينا جوز الهند طبعا. ودي طبقنا اليوم طبق الحلويات ما شاء الله الله اكبر. بألف هنا اللي كان بألف هنا اللي شاف. ما تنسوناش في الشير واللايك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اتفضلوا واسيبكم في رعايه الله وامنه. دعوه منكم ليا حلوه وانا دعوه مني لكم حلوه. ربنا يخليكم لنا ويديم المعروف. ربنا يشفي كل مرضانا ومرضى المسلمين جميعا يا رب. ينجح كل اولاد العالم كلهم. خصوصا الثانويه العامه يا حبايب قلبي ادعوا لهم بالتوفيق دايما. ربنا يفوق كل في الثانويه العامه. وان شاء الله في تقدم وفي الاحسن دايما طول ما انتم معايا.
هبقى في تقدم وفي الاحسن. خليكم معايا وما تروحوش بعيد، وكل سنه وانتم طيبين، وما تنسوناش في الشير واللايك وتفعيل الجرس، واللي ما اشتركش ينزل يشترك، اللي بيتفرج على الفيديو من غير ما يحط الاشتراك بتاعه بصبعه الحلو ده ينزل يحطه بصبعه الحلو ده. اشتركوا في القناه عشان نكبر بيكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشوفكم في رعايه الله وعمه.